ألهمها فجورها وتقواها. لكن الحرية أيها الأحبة ليست انفلاتا من القيم والثوابت، بل هي التزام بأوامر الله واجتناب نواهيه. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمؤمن من أمنه الناس على دمائهم وأموالهم. أيها المسلمون، الحرية هي التحرر من عبودية المخلوق إلى عبودية الخالق. فالإنسان إذا كان عبدا لله وحده عاش عزيزا كريما لا يذل لأحد سواه. قال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه: متى استعبدتم الناس وقد ولدتهم أمهاتهم أحرارا. فاتقوا الله يا عباد الله، واحمدوه على النعمة واستعملوها في طاعته، ولا تجعلوها وسيلة لنشر الفساد أو ظلم العباد. هذا صلوا وسلموا على خير الأنام محمد بن عبد الله، فقد أمركم الله بذلك. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي